الارنبات وداك الشيء. اهداء خاص لمول الارنبات وداك الشيء وبصحتنا، وكل عام ان شاء الله غادي نربحوا ونفرحوا، وديما وداد، ديما ديما. Je suis fière d'être widadienne، ديما وداد، ديما ديما وداد. حنا فرحانين بهاد البطولة ديال الوداد، وكنتمنى على حظ سعيد ومازال نتقدم، وكل عام وتعطينا دائما نجاح، وديما وداد. الحمد لله حنا فرحانين بهاد ال championnat، وديما وداد، ديما وداد، صافي. هذا اللقب 18 كما كتشوفوا الجماهير ديالنا متافله. وداد الامة دات البطولة هذه السنة هذه، وان شاء الله كنوعدهم العام الجاي غيكون احتفال اكثر من هكا، وغنلعبوا ال Champions League وغنجيبوا الكاس اللي توحشنا. هذه 10 سنين دازت ما خديناش كاس العرش اللي غالي علينا، وكما كتشوف اجواء احتفالية هنا، وما كنظنش ان عمر داز احتفال هكا في مدينة الدار البيضاء، لانه جمهور كبير فعلا كيستحق كل التنويه والاستحقاق صراحة. السلام عليكم، مبروك علينا البطولة رقم 18 وداديه، جبناها من بعد مجهود كبير ديال اللاعبين والطاقم التقني والاداري ديال فريق الوداد البيضاوي، وكتساهلوا هذه الفرحة من بعد هذا المجهود كامل. وهنيئا لنا من بعد واحد 5 سنين ديال الصيام مع الالقاب، الحمد لله تمكنا هذا العام باش نحققوا هذا الانجاز للاعبين شبان بحال هادو اللي كنتمنى المكتب المسير يدعم اللاعبين ويدعم هذا المدرب باش يزيدوا مازال يلعبوا على العصبة، وان شاء الله مزيد من الالقاب ومزيد من الافراح، وديما وداد بطولة 18. مبروك الوداد، نتمناو لهم كل احتفال ان شاء الله، احتفلي معاهم حتى انا رجاوي، نتمناو الرجاء حتى يدير النفس حتى يتولي ان شاء الله بحال ان شاء الله. نتمناو لهم كل احتفال ان شاء الله، احتفلي معاهم حتى انا رجاوي، نتمناو الرجاء حتى يدير النفس حتى يتولي ان شاء الله بحال ان شاء الله. انا سعيدة بزاف بهذا الفوز هذا، ورقم لقب رقم 18، وكنتمنى الوداد المزيد من الفوز، وديما وداد. انا وداديه كنموت على الوداد. البيضاوي يستاهل هذا الفوز لانه مستحق ليه ياخذه، لانه زعما كافح من البداية، لانه شي 5 سنوات يمكن ما خداش هذه البطولة. 18 لقب ما حيدنا لنا حتى شي واحد، الحمد لله جيل على جيل كنتوارثوا الالقاب، كنتوارثوا الفرحة، كنتوارثوا المجد جيل على جيل، وان شاء الله مازال مستمرين. حكاية من جدي لولد ولدي ان شاء الله، وحكاية مازال تستمر. 20 لقب للبطولة، 10 كؤوس عرش والعصبه ان شاء الله. اول حاجة كنهديو هذا الفوز ل Sa Majesté محمد السادس والشعب البيضاوي وداد او رجاء، ونهار كبير هذا ملي فزنا بالبطولة، وكنشكروا كاع البيضاويين بصفة عامة، وشكرا. خارجين اليوم باش نحتفلوا بالبطولة نمره 18، لان الخمسة الاولى اللي قبل الاستقلال هما انتظروا الاستقلال، كانت كتمثل العصبة الاحترافية ديال المغرب، وهذا حنا فرحانين باش من الدورة 7 وحنا شادين الراس ديال البطولة حتى الاخر. فرحانين بزاف بهذه البطولة، بطوله 18 كنبكسوا بها العديان، كاع الرجاوي اللي تيقول لك لا وهادي وهادي، البطولة ان شاء الله البطولة وخلينا جوج بطولات ويوليو 20، جوج نجمات ان شاء الله، هما باقي لهم 10 بطولات باش يزيدوا. بهذه المناسبة كنشكر جمهور الوداد البيضاوي على هذه الاحتفالات، وديما الوداد وديما الوداد، وكنتمناو العصبة الابطال نجيبوها ان شاء الله، وكلشي كاع اللعابه كاملة كاع المجهود وكاع اللعابه وكاع الجمهور اللي فرحانين، وديما بطوله. الحمد لله البطولة هذا العام استحقناها، الجمهور كنشوف كيفاش كاينه communion entre les supporters les joueurs، خلينا نستحقوا هذا اللقب، واذا ترجعوا من بعيد مورا l'année ديال ال boycott جبنا ال championnat وطلعنا البوديوم، الحمد لله 18 البطولة وديما وداد. وكنبغيو نقولوا ان شاء الله العام الجاي غادي نديرو مزيان في ال Champions League، ان شاء الله نحققوا الالقاب ونزيد ديال الالقاب، وهذه عند التكرار كنديرو جميع المغاربة حيت وداد الملايين. تفضلي تكلمي. الوداد الله يخلف على محمد السادس، والله يخلف على الوطن الملك، الله يخلف على الدراري كلهم، هذا الشعب ديالنا، الشعب اللي ما يخليناش، الله يخلف عليهم. وهاد النهار ديال النجاح ديال الوداد، ديما وداد، ديما بطولات ديال الوداد، عاش الوداد، ديما الوداد. باسم الأمة الودادية كاملة والأمة الإسلامية كتقدم أحر التهاني فريق الوداد البيضاوي الجماهير ديال العريضة من طنجة حتى للكويرة، وديما وداد 18 بطولة حلال. ديما حمراء حتى الموت اصاحبي. حنا فرحانين بهاد البطولة وكنشكروا اللعابة اللي داروا مجهود كبير باش جابوا لنا بطولة 18 إن شاء الله. كنشكر كاع الجماهير الودادية اللي احتفلت معنا اليوم، شكرا بزاف. ديما وداد، ديما وداد، ديما وداد، 18 بطولة، ديما وداد. انا ودادية وجيت سعيدة بهذا الفوز والبطولة 18 وديما وداد.